اهلا بيكم في انفينيتي سمارت تك. دلوقتي هنشوف مع بعض ازاي نربط كالون بي اتش 18 باليكسا. طبعا بي اتش 18 كمان ضد الميه، موجود بثلاث الوان: المط بلاك، موجود باللون الموكا جولد، وموجود باللون الجراي. اول حاجه هنفتح القائمه بتاعه اللوك، ندخل الباسورد، بندوس 3 تاني 1. بعد كده بنفتح برنامج تويا، طبعا بنكون رابطينه على أليكسا كمان، وبندوس على علامة الإضافة، بنكون فاتحين البلوتوث. اللوك اهو بنختاره، بندخله بيانات الواي فاي، وبندوس اوكي او تم، نسيبهم يربطوا مع بعض. كده تم ربط الجهاز. بنخرج من القائمة، بندوس تم هنا. بعد كده بنروح على برنامج أليكسا، بنلاقي رسالة سمارت لوك كونكتد، بندوس عليها. بنختار مثلا شوروم، بندوس نيكست او التالي، طبعا البرامج دي على حسب لغة التليفون. بعد كده بنروح للواجهة الأساسية، بندوس على المفضلة وبنضيفه عشان نقدر نتحكم فيه أسهل. سمارت لوك، ظهر معانا بالشكل ده. لسه محتاج طبعا نظبط الإعدادات بتاعته. بندوس هنا enable، بندوس هنا enable للفتح بالصوت. طبعا هيحتاج باسورد، هنعمله مؤقتا مثلا 3579 3579 سمارت لوك. طبعا نقدر نغير الاسم في اي وقت. كده جاهز ان احنا نشغله. نقول أليكسا open smart lock 3579. طبعا هي كده أليكسا فتحته. شكرا لحضراتكم، واتمنى تكونوا استفدتوا.